ما بقدر أكيد أعيش مع الشيعي المقاوم الآدمي على أنه أعيش مع حدا مسيحي أزعر، وبفضل أعيش ببيئة فيها الجو المقاوم. في عملاء وين ما كان، كان في جزء من المسيحيين عملاء، كان يجي شارون على بكفية، كانوا يعني معلش انه الاسرائيلية ما كانوا عنا وكانوا ينقلون بسيارات وبهليكوبترات على قلب بيروت وعلى قلب المتن. لاول مرة رندا لجبور عم توصف الدكتور سمير جعجع بصفة حلوة. والله ما بلاقي في صفة حلوة، منين بدي اجيب لك اياها للصفه الحلوة؟ يعني مشاركين بالمشروع. أنا بالنسبة لي 17 تشرين مشروع انقلاب، الركن الأساسي فيه القوات اللبنانية محردين، وكان مش بس هو المنفذ وقابض حقه يعني. فهلا ليك بقول لك شغلة، إنه يمكن ذكي بمطرح معين إنه كيف بهيدي الشخصية وبهالتاريخ معه ناس هالقد مؤيدين. هون بقول لك إيه سمير جعجع قبضاي، إنه كيف حدا بهالشخصية وبحدا ولا مرة رؤيته بتصيب، دايماً استراتيجيته خاطئة، دايماً تاريخه متناقض، خطاباته متناقضة. قبل بجمعة هو رح ينزل على مجلس النواب شو ما كان الوضع تيأمن النصاب، بعد بجمعة ولا بأي طريقة نحن بدنا نعرقل ونطيع. يعني طب ما من جمعة قلتها، يا أنت مستعد ومتقبل إنه كل فريق له حق يعطل نصاب ليجيب الشخص اللي بده إياه، يا بتقول لا بدي شارك شو ما كان الوضع، هو يوم هيك يوم هيك، وما يقبله على نفسه لا يقبله على الآخرين، وما يقبله على الآخرين ما بيقبله على نفسه.